السلام عليكم متابعي قناة محمد الموسوي. إليكم اليوم: لماذا عدة طلاق المرأة 3 أشهر وعدة الأرملة 4 أشهر و10 أيام؟ العالم روبرت جيلهم في معهد ألبرت أينشتاين والمختص في علم الأجنة أعلن إسلامه بمجرد معرفته للحقيقة العلمية ولإعجاز القرآن في سبب تحديد عدة طلاق للمرأة لمدة 3 شهور، حيث فاجأ العلم الحديث الجميع بمفاجأة علمية تسمى بصمة ماء الرجل، حيث أن السائل الذكري للرجل به 62 بروتينا يختلف من رجل لآخر، كاختلاف بصمة الأصبع، وهي شفرة خاصة لكل رجل. وجسد المرأة يحمل كمبيوتر يختزن شفرة من يعاشرها من الرجال، فإذا تزوجت برجل آخر بعد الطلاق مباشرة أو دخل أكثر من شفرة كأنما دخل فيروس لهذا الكمبيوتر فيصيبه بالخلل والأمراض الخبيثة. وثبت علميا أن أول حيض بعد الطلاق يزيل 32% إلى 35%، والحيضة الثانية تزيل 67% إلى 72% من بصمة الرجل، والحيضة الثالثة تزيل 99.9% من بصمة الرجل، ويكون الرحم تطهر من البصمة السابقة واستعد لاستقبال شفرة أي بصمة جديدة بدون إصابته بالأذى. لذلك فإن ممارسات الدعارة والزانيات يصيبن بالأمراض الفتاكة نتيجة اختلاط السوائل المنوية في الرحم. أما عدة الأرملة فإنها تحتاج إلى وقت أطول لإزالة الشفرة، حيث أن الحزن يثبت البصمة لديها بشكل أقوى، فتحتاج للمقدار الذي قال عنه الله عز وجل 4 أشهر و10 لتزول بصمة ماء الرجل نهائيا. وتلك الحقيقة دفعت عالم الأجنة للقيام بتحقيق في حي أفارقة مسلمين بأمريكا. تبين أن كل النساء يحملن بصمات أزواجهن فقط، فيما بينت التحريات العلمية في حي آخر لأمريكيات متحررات إنهن يمتلكن بصمات متعددة من 2 إلى 3. وكانت الحقيقة مذهلة للعالم حينما قام بإجراء التحاليل على زوجته ليتبين أنها تمتلك 3 بصمات، مما يعني أنها كانت تخونه. وذهب به الحد إلى اكتشاف أن واحدا من أصل 3 أبناء فقط هو ابنه. وعلى أثر ذلك اقتنع أن الإسلام هو الدين الوحيد الذي يضمن حصانة المرأة وتماسك المجتمع، وأن المرأة المسلمة أنظف امرأة على وجه الأرض. سبحان الله إذ يقول: بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العلي العظيم. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو، نتمنى أن يكون قد نال إعجابكم. نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، وعلى أمل اللقاء بكم في فيديو جديد إن شاء الله.